أسعد الله مساءكم أعزائي المشاهدين بكل خير. أهلا وسهلا بكم في أولى حلقات خليك مكاني. ولكن قبل ذلك شهر كريم جعله الله شهر خير وبركة على الأردن قيادة وشعبا وحكومة ومقيمين. أهلا وسهلا بكم في هذه الحلقة التي اعتدنا أن نستقبل رمضان الكريم بأهزوجة أهلا وسهلا بشهر الصوم. يعني واللي منكم صلى وقام ما بضلش عنده هموم، ولكن اليوم قالوا لنا صلوا في أماكنكم. ولكن هذه اللازمة ربما كانت لازمة كي نجتاز هذه الجائحة. ولكن هل كانت الجائحة كلها فيروسات، كلها سلبيات؟ هل لها ما بعدها؟ هل لها ما قبلها؟ ألم نشاهد في هذه الجائحة ما يثلج القلب؟ ألم نشاهد دولة يستنهضها قائد ملهم يقود المسيرة بإنسانية واقتدار، قدم الإنسان على كل شيء، جيش يرابط على كل ثغرة وشارع يتربص الوباء ويداهمه في مكمنه، مراييل بيضاء تحاصر وتقتل كل ذيول الفيروس وتبعاته، تبعث الأمل وتشحذ الهمم، حكومة في عين الحدث تجتهد في الإجراءات وتخفيف الأضرار وتجفيف منابع الداء، خلية أزمة باتت اليوم نموذجا عالميا في التفاعل وإنتاج الحلول وتجاوز الصعاب، دولة نفخر بها بل نفخر أننا أبناء لها. لن أطيل وحتى أرحب بضيفي في الحلقة الأولى من برنامج خليك مكاني. هذا الضيف الذي نقرأ الوشهد من قسماته قبل أن يتحدث بأي كلمة ننظر إلى وجهه يبدأ التحصيل 3 2 10. الدكتور زعلان، الدكتور راضي، الدكتور بيضحك. قبل أن يبدأ عرف الجميع هذا الشاب العسكري الذي خلع البدلة العسكرية ولبس ثوب الوزير، غرقوا في تحليل شخصيته وسبر أغوارها من طبيب جراح للقلوب مقارنة بنجم عالمي محبوب. اسمحوا لي أن أرحب بضيفي معالي الدكتور سعد جابر وزير الصحة الأردني. مساء الخير دكتور واهلا وسهلا فيك. الله يطول عمرك. يعني دكتور يعني إذا بتسمح لي يعني نقدم بس برنامجنا هو اسمه خليك مكاني. نفترض أن جمهور وأشخاص كان يجب أن يجلسوا مكان أي مسؤول حتى يعني نقدم ونشوف كيف ممكن امرار. احنا ما بنعرف بعض بالاردن، خلينا نعرف انه المسؤول كيف بيكون. سيكون يعني ايضا في جانب في هذا البرنامج جانب دمه خفيف سيقدم زميلي معين مسعود اللي بدي امسي عليه بالاستوديو. اهلا وسهلا فيك. ويعني اسمحوا لي قبل ان ابدا ان يعني اقدم الدكتور سعد جابر. 16 ابريل كان الكل بيستنى عيد ميلادك، بلكن الدنيا تكون ناشفه. ولكن من العلوم العسكريه بالطب في اليونان، بكالوريوس في الطب والجراحة من جامعة أرسطوطاليس سالونيك 1984، حاصل على البورد الأردني في الجراحة العامة والبورد الأردني في جراحة القلب والشرايين، مساعد مدير عام الخدمات الطبية، مدير المركز الملكة عليا، مساعد لشؤون مدينة الحسين، ثم يعني المدير العام. دكتور سعد، كثير الناس بتسأل بقول الدكتور سعد ما بيعرف يكذب، اللي على وجهك بقروه بدري. هل فعلا يعني ما عندك هاي القدرة على الإخفاء؟ طبعا لا، يعني في كذبة بيضاء وفي كذبة سوداء. المهم يعني بدون شك انه يعني وجه الانسان هي مرآة روحه، لكن احنا في وضع الواحد يعني لازم يكون صادق. يعني العسكرية اللي انا مضيت فيها 40 سنة بالضبط ما شاء الله، يعني وقبلها كنت بمدارس عسكرية هذول ما حسبتهم. من عمري 17 سنة وأنا بالقوات المسلحة. يعني هي مدرسة رجولة بتحكي الأمور واضحة، مكتوب كل شيء، كل واحد مكانه. الكذب قليل والصدق يعني شيء كويس، إنه الواحد يكون صادق بيكسب محبة الناس وثقتهم وين ما رحت. بس أحيانا وأحيانا بيكون مؤلم، يعني بلزم شوي هيك أحيانا، يعني بتخوف الناس بصيروا يعدوا على وجهك على تعليم وجهك. يعني تنساش إنه نحن في جائحة، والجائحة هاي عالمية، وأنا كوزير صحة حاليا يعني أتألم وقلبي وخايف بأي لحظة. بشوف الأرقام حوالينا وبتساءل هل
اللي عنا نتيجة تعبنا ولا في إشي مخبى، كل حالة بتطلع لحد ما نعرف من وين انعدى وليش. بضلني قلقان، بدي أقلق على الأطباء اللي بيشتغلوا مصابوا ما مصابوا، أكلهم كويس مش كويس، روحوا على البيت مليح. بدي أقلق على المرضى طابوا ما طابوا، في تزويد كويس ولا ما في. يعني كل هاي الأمور يعني 24 ساعة لازم أكون أنا واثق منها. خدمتك الخبرة العسكرية في وزارة الصحة في ظل هذه الجائحة يعني بدون شك انه خدمتني، يعني لانه العسكريه اصبحت جزء من شخصيتي. يعني العسكريه دائما لازم تخطط وتمشي بخطه واضحه، ويكون عندك خطه رديفه دائما، وتنظر دائما للأسوأ. اذا نعم. صار الأسوأ شو بدك تعمل، ما تتفاجئ، بدك تخطط وتعمل وتشوف. طبعا حتى تخطط بدك تعرف انت شو امكانياتك وتحسنها كمان، تحسن إمكانياتك وتمشي على عدة مساقات مع بعض، بس الهدف واحد، كلياتها تخدم نفس الهدف اللي هو سلامة وصحة الأردنيين. نعم. بتخوفك محبة الناس العالية اليوم؟ يعني أنت الشخصية الأكثر محبوبية في الأردن، بقلقك هذا الحكي؟ طبعا بقلقني، لأنه اللي بيطلع بسرعة بنزل بسرعة يعني دائما. لا الله يجنبك لا يعني بدون شك، يعني أنا هذا ثقل وعبء وبطلب مني شغلات كثيرة، بس دائما يعني بتخاف اللي بنحب بسرعة تنزل أسهمه بسرعة. لكن أنا ما راح أتغير لا هلا ولا بعدين، راح أضلني أشتغل بنفس الطريقة. وبجوز كمان كل إشي في الحياة هو عبارة عن تجربة وخبرة، كل شيء بتتعلم منه. يعني إن شاء الله ما يكون في مرة جاية، بس يعني راح نكون أفضل وأقوى وعارفين شو قلنا وشو المطلوب. وحتى لو يعني راح يكون في غيري، بس يعني الخبرات تبنى هيك. تبنى. نعم. طب قد ايه اليوم الناس لما بتطلعوا على يعني هاي البساطة، هاي السلاسة، هذا الحديث الأبيض، نعم. ما بتزوجش، ما خلص، ما في يعني شيء أخبي. وهاي جائحة يعني بتحتاج لثقة الناس حتى يعملوا. واحد بدك تقول له اقعد ببيتك أسبوعين ولا شهر، يعني إشي صعب على الإنسان. لكن الآن أنا متأكد أنه كل واحد واثق أنه هاي الأسر البيتي، خلينا نحكي، هو لمصلحته أولا ومصلحة الوطن. تلتقي دائما لما مصلحة الوطن ومصلحة الشخص تلتقي، بيكون يعني العامل مش دبل، مضاعف وأكثر. ويعني الناس وثقت في إجراءات الحكومة، وسيدنا يقود المعركة. هاي كلها تساهمت انه الناس تقعد وتلتزم وتساعد بعض ونتحمل. مطمنك هاي الاعداد؟ يعني مش تخوفكش؟ يعني احساسك انه هاي الاعداد وسط التهاب اقليمي، التهاب عالمي بالاعداد؟ لا ما بتخوف، لا. انا يعني صحيح مطمئن، لكن مطمئن لانه شعبنا واعي واشتغلنا مع بعض ايد بايد. وبعدين نحن بنختلف عن كل الناس اللي حوالينا الملتهبين اللي بالالاف. نعم. نحن بدأنا بكير كثير. الناس بتفكر من 15/3 بلشنا، لا، نحن بلشنا قبلها بشهر شهر ب 48 يوم بلشنا نشتغل قبلها. يعني كنا نجهز نبني. نعم. قدراتنا، وحتى الآن لازلنا نبني. هاي اللحظة عم نبني ومنوسع. سيدنا من أول يوم هو الفوكس عنده عالي على هذا الملف، على هذا الموضوع، بدون شك. طيب خلينا بس يعني شوي هيك، يعني آخر سؤال قبل ما نطلع فاصلنا الأول وننتقل لزميلنا معين. أيهما أقرب إلى قلبك، جراح القلوب ولا طبيب الدولة؟ يعني مش معقول بعد 25 سنة وأنا مع القلوب، يعني أعمل فيها إنها هي جزء من تكويني وحياتي. وأنا يعني صرت، لأنه أنا بشتغل مرضاي وبعشقهم يعني، وقمة متعتي لما أشوفه بطيب ويقول لي يسلموا إيديك. يعني تخيل شايف الدعوات مهم ترى، يعني كثير بيقولوا دعوات الاختيارات والختائر اللي كنت أدير بالي عليهم هي اللي نجتني كثير. وأنا يعني بعتقد وأنا أؤمن إنه هذا، لكن أنا جندي، يعني وين ما أنحط سوف أعمل بنفس الوتيرة. خلينا نطلع فاصل وبعدين نكمل حوارنا مع الدكتور سعد جابر. طول
كل عام وانت بخير معاليك. انت بخير. كل عام وانت بخير استاذ عمر. كل عام وانت بخير لكل الشعب الاردني. وانا من منبري هاد حابب احكي انه انا مسامح كل واحد غلط بحقي، بس بشرط. يعني هذا كرم اخلاق عالي. بس انا في عندي كوني مسجل بالضمان الاجتماعي. عشان يعني سجل صعب. مسامحه من الاخر. والمنيح انه اليوم ما في صفاره معاليك، عشان اليوم الناس ما تخربط. بس من بكره يا جماعه افطروا على الاذان مش على الصفيره. مش تفطروا على الصفيره، هاي حكينا. ما تخربطوش. طيب انا اليوم بدي احكي فوائد الكورونا. الدكتور هيك يعني وكانك يعني بتشاغب على الدكتور. لا، في فوائد الكورونا، في مساوئ. خلينا نشوف. في فوائد. الدكتور بدي اسجل. طيب سجل، واذا بتحب تعد عندك يعني. اول فائده للكورونا خلتني اتعرف على اهلي. مظبوط. والله اكتشفت انهم جماعه طيبين. في من والله العظيم اكتشفت انهم جماعه طيبين. ثاني شيء خلتني افهم وافصص واعرف قانون الضمان الاجتماعي، بس برضه ما طلعت بنتيجه للاسف. بعدين معليك صدقني، مش بس يعني هيك، كمان اكتشفنا انه الحكومه حنونه علينا احنا كشعب. اكتشفنا حنيه الحكومه، بس يعني احنا مش عارفين الحنيه هاي مخبين علينا انه راح نموت معليك ولا في شيء، يعني قاعدين ببيوتنا تعطونا رواتب، كله جاي لعنا. الواحد عم بحس انه في شيء. وكمان من فوائد الكورونا اللي هي زادت شعبيه الحكومه، ما حدا بنكرها. هاي من فوائد الكورونا. هاي هي الفوائد اللي طلعنا فيها من الكورونا. معاليك يعني انا بدي اسال معالي، اقطعك بس بشعبيه الحكومه. معاليك كثير ناس تسال، طيب وين كان هذا الاداء مخبى قبل كورونا؟ يعني حقيقه تفاجأنا بفخر واعتزاز. نعم. بدولتنا، باهميه المواطن في دولته. نعم. الاردن اليوم برا مش بس فخور بهذا الحكي. يعني أنا جديد، يعني ما كملت السنة بالحكومة وجيت من مؤسسة عسكرية. بجوز طريقة العمل والتفكير تختلف، لكن عندي يعني هذا الشعور لما دخلت على المجموعة ودولة الرئيس ومعالي الوزراء، إنهم فعلا كانوا يحرقوا حالهم لمصلحة الناس، وما شفت أي إجراء خلينا نحكي فاسد في المجموعة هاي. أنا شخصيا بحكي، وكانوا يحرقوا حالهم، يشتغلوا ليل نهار وضغط هائل. بجوز يعني كان الإعلام شوي، بجوز طريقة إيصال المعلومة، بجوز، لكن الجهد اللي أشوف التعب وليل نهار. في ناس بعض زملائي ما بيناموا قبل 4 الصبح، وقوانين كثيرة تنجز. يعني أنا شاهدت كثير أعمال إيجابية في وضع كان صعب. يعني الحقيقة. يعني الآن لما اجينا على جائحة مشكلة والكل ركز عليها، كان التنظيم كويس. دخلت معنا القوات المسلحة والأجهزة الأمنية، اشتغلنا إيد واحدة، فكان يعني العمل مبين والنتيجة أمام الناس. نحن من أقل الدول في العالم إصابة، وحمينا الناس وبنحاول نحمي. يعني كمان شعبنا واعي، بقدر هالجهد. طيب يلا معين، هاي عجبك شعبية الحكومة كيف ارتفعت؟ يعني بيستاهلوها بصراحة. الحمد لله. نكمل فوائد الكورونا. من فوائد الكورونا انه خلتني احس باحلى شعور بالعالم. خلتني اروح اطمن على العجينه، اشوفها خمرت وكبرت ولا لا. روحوا ان شاء الله ربنا ما يقطع لكم لا خميره ولا عجينه. واكتشفنا انه الشعب الاردني يعني لو بده يعرف شغله بيعرفها، وبجيب اسم الشخص، وبجيب وين ساكن، وباي صف كان رابع باء ولا رابع جيم، بيعرف كل شيء عنه بالتفصيله. ورجعنا اكتشفنا التيك توك يا جماعه. التيك توك بالاردن صار عباره عن يعني موضه. وبرضه الاردن احتل المرتبه الاولى عالميا في التباعد الاجتماعي، وهي كانت من الفوائد. بس لا احنا كنا طايقين بعض قبل الحظر. مش عشان مش طايقين بعض، لا طايقين بعض، لا احنا التزمنا باوامر الحكومه. وهذا كان معليك فوائد الكورونا. حاولنا
نعطيكم فوائد خفيفه الظل. احنا انا بشوف بجوز بالمعنى الرئيسي ابرز فائده لكورونا بجوز اذا كانت يعني اذا بدنا نقول فوائد زي ما حكى معين، ابرز فائده فخر الاردني بقيادته وبدولته وبمؤسساته. نعم. هاي بجوز لو دفعنا دكتور تريليونات. نعم. هاي ما بتنشرى اصلا، ملهاش ثمن. نعم. بدون شك يعني انه السنوات طويله من البناء والتدريب والتجهيز ومؤسسات واجهزه كلها تعمل، لما اجت على المحك يعني ظهرت يعني قوتها في وحدتها في عملها المنظم. يعني مقولة للراحل الملك الحسين أنه سيتمنى كل إنسان أن يحمل الجنسية الأردنية. أنا بنظر الآن على الأردنيين في دول عظمى بتمنوا يرجعوا لأنه في أمان. وعرض قبل يومين على مجموعة من دبلوماسيين إحدى الدول الغنية والعظمى انهم يرجعوا، وقالوا لا نحن بدنا نضل هون امان اكثر من بلدنا. هذا اشي بيخلي الناس تفخر يعني. صحيح. ونحن بنفتخر يعني في شعبنا، وبنفتخر بانجازاتنا، وبنفتخر بقيادتنا طبعا يعني. فكل هاي الامور مع بعض يعني زي ما قال سيدنا عند الشدائد المعدن الاصيل بيبين. والله وسيدنا من يعني بالبنيه فارس بدون شك بدون شك يعني غير القيادة الاستراتيجية كمان هو معنا في الميدان. يعني معنا كل يوم تروح على مستودع بشوف بشيك بعينه وبقول عدوا لي، بده يتأكد، بروح على وين القمح، وين قديش عندنا بترول، يعني قائد ميداني أول بأول بسأل يعني بدقة يعني يعني مش محضر بنحرج. طبعا بدك تكون محضر كويس. دكتور بدنا نروح نشوف هل الناس لما قلنا لهم لو كنت مكان وزير الصحة شو كانوا جاوبوا. خلينا نشوف مع بعض شباب الشاشة وكيف أسئلة الناس. تفضل معي. في ناس ما رضيت تكون مكانك. في ناس قالت لا بدك دكتور سعد الصعوبة ولا يعني ما بعرف. مكان وزير الصحة بتعمل نفس الإجراءات اللي عملها وزير الصحة الحالي؟ أكيد، وبثني على اللي عمله الوزير الصحة، وبمنع الحدود، بوقف الحدود ومشان أمنع إنه انتشار المرض يفوت للبلد. وبمنع يعني العاطفة، بنشيل العاطفة، بنشيل العاطفة بنحطها على جنب مشان نقدر نسيطر على الوضع اللي احنا عليه ونزيد الأمور تمام، بنوقف العاطفة. يعني مش عارفة شو بدي أحكي. وزير الصحة الله يخليه طول عمره ما خلى إشي إننا نحكيه. ضرب الرقم القياسي بالذكاء، وضرب الرقم القياسي بالتعليمات. لو إنها التعليمات حاسمة شوي بس كانت كلها لصالحنا. بالنسبة للطلاب القادمين الإجراءات اللي متخذينها إجراءات ممتازة جدا، بس يا حبذا لو بنقدر بدل ما نجيب 3200 طالب ونحطهم بالكرفانات والاوتيلات نقدر نجيب اكثر ونوزعهم كمان على فنادق بعمان زي ما كان بالحج الاول، ويدفعوا منها بيشتغلوا الفنادق، ومنها انه الاهالي بينبسطوا انه اولادهم وصلوا باسرع وقت ممكن، لانه في بلاد موبوءه باوروبا يعني وضعهم خطير، بريطانيا، اسبانيا، فرنسا، ايطاليا. بالنسبه لي ممكن ازيد شيء بسيط اللي هو انه اسمح شويه تنقل سيرا على الاقدام اكيد لبعد الافطار، بامكانيه يخلي يعني نحكي الناس ممكن تزور اهلها الكبار في السن او الى ما الى ذلك. لو كنت مكان وزير الصحه اول شغله بخلي الحدود مغلقه، لانه صار سيطره على داخل البلد ومعظم المشاكل من خارج البلد. بزيد الحملات المسح على كل مناطق خاصة الشعبية ومناطق المخيمات، وببلش بفتح البلد مقابل إجبارية لبس الكمامة وإجبارية لبس كمان الجلافز. والله نفس الإجراءات، والله إجراءات وزير الصحة الصحيح يعني إنه ما قصر، الله يعطيه العافية والله العظيم. إجراءات اللي عندنا ترفع الرأس، ترفع الراس والله الحمد لله رب العالمين. احسن بلد واحسن اجراءات، احسن معامله عندنا
يعني وقاية صحية طبيعية. مش ممكن حدا يقدر يعمل أكثر من اللي عمله أو يبدع أكثر من اللي بدعه، هاي شهادة عالمية. بس أنا اقتراح البسيط إنه بهالفترة يسمحوا عاد للناس تطلع في المناطق اللي أثبتوا إنه ما فيها كورونا، مثل عمان الغربية مثلا أو الفحيص. هاي المناطق يسمحوا لهم يطلعوا، لأنه بجد الناس قبل رمضان بحاجة إنها تطلع. يعني بضيف شوية يعني شد أكثر عشان إيش يعني تفتح البلد، لأنه كل ما بتخف الحالات بتزبط البلد أكثر. ممكن أبقى على الإجراءات، لأنه الإجراءات اللي صدرت عن الحكومة ووزارة الصحة كانت إجراءات صحيحة جدا، وممكن أبقى عليها حتى ينتهي هذا الوباء، لأنه الإجراء كثير سليم وكثير صحيح. لكن أنا أعتقد الإجراءات كانت سليمة في المرحلة الأولى، لكن المرحلة الثانية وخاصة أنه يعني صارت شبه سيطرة على المرض، لازم يفتح المجال للقطاعات الثانية، لأنه مش منطق أنه عشان نحمي القطاع الصحي الحكومي الأردني نأثر على القطاعات الثانية بشكل سلبي. يعني عندك القطاع التجاري، عندك القطاع الصناعي، هذول كلهم يتأثروا، وتأثيرهم هذول راح يضر البلد للفترة القادمة اللي هي بعد مرحلة كورونا. لذلك مش غلط أنه نعيد الفكرة، نحط استراتيجية جديدة بحيث أنه نقدر أنه المشاكل اللي بدها تصير أو لا سمح الله أي شيء أحداث سلبية بدها تصير معنا بعد كورونا من الآن نحط لها حلول. يعني تفضل دكتور. جميل. يعني جميل، بس أنا بقيت بدي أسأل سؤال، ليش الستات منحازات للدكتور سعد جابر أكثر؟ يعني حتى بالتقرير أنا ملاحظتي دائما يعني الواقعية رجال أكثر من حزين، بس هذولاك بكتبوا كتابي بس يعني لا يعني بس الستات منحازات بقول لك يعني في شيء أكثر من هيك يعملوا. يا سيدي الحمد لله. الحمد لله. الناس بتسأل إنه يعني بين أول شعب بجوز بطالب بإبقاء الإجراءات، راضيين عن الإجراءات، وعلى العكس عم بدزوا شوي نحو التشدد. نعم، يعني بدون شك انه الناس الجهد هذا الكبير، يعني في ممرضين واطباء بيشتغلوا ليل نهار، قواتنا المسلحه تحمينا في شوارعنا، الاجهزه الامنيه بتساندنا وبتحمينا، الحكومه والكل ايد واحده. سيدنا يقود المشهد بشكل رائع جدا. الناس تؤمن، يعني لما تشوف إنجاز وتشوف الكل تؤمن وتقول لك هذا الإجراء حماني وحمى أولادي. نحن بنشوف الآن الجثث المرمية، يعني أنا اليوم شفت منظر مؤلم جدا، كيف الجثث بالأكياس السوداء برموها. يعني أنا يعني ارتعبت، يا ترى يا رب ما أشوف هيك في البلد يا رب، يعني وكلنا بندعي يعني شو ما نعمل ولا نشوف هيك منظر. صح. يعني بدون شك. طيب دكتور، لو كنت مكان رئيس منظمة الصحة العالمية، نعم، هل بيكون هذا إجراءك؟ هل هيك رؤيتك؟ لا، أنا بتوقع أنهم تأخروا في إعلان إنها جائحة. تأخروا. والحديث إنه الصين تأخرت في تقديم المعلومات، أو يعني ما بعرف. الصين من البداية أظهرت يعني شو تأخرت؟ حاصروا 20 مليون، عملوا لهم كارانتين، ممنوع تطلع من بيتك. يعني العاقل يفكر، هاي اللي أرعبتنا نحن. أنا لما شفت في 22 الشهر انهم لما حكوا ووهان والمقاطعة كلياتها، اول شيء ووهان 9 مليون والمقاطعة ثاني يوم 22 مليون، قالوا كارانتين ممنوع حدا يطلع. هاي ما بتعملها دولة زي الصين لمرض خفيف، لو لانفلونزا عادية، بتعملها لشيء شديد. يعني تفكير، يعني اي واحد بحاول يستشعر نعم الخطر بيعرف انه في شيء كبير، بيعرف انه في شيء كبير، واعلنوها. اذا شو اللي بدك اياه اكثر؟ وقالوا عندنا مرض ينتقل بسهوله وبدنا كارانتين كل الناس هذول، نحجر على 22 مليون واحد. وشفنا الصور والشوارع فاضيه، وشفنا مش عارف. اذا يعني شو منظمه الصحه العالميه لو كنت انت بتعلن جائحه ابكر من هيك بكثير؟ اعتقد اني لما شفتها في ايطاليا بدات تتفشى وبهالسرعه هاي بعلنها جائحه. بعلنها. نعم. ارقام الصين يعني اليوم متواضعه وفي ناس بتشكك. هل نعم الحجر والتضييق كان ممكن هو اللي يكون؟ انا يعني بتوقع انهم يعني نحن بنحاول نعمل بعض الاشياء اللي عملوها الصين. اعتقد انهم تنبهوا مبكرا انه في مرض ينتقل وشخصوه.
وبدأوا إجراءات بكير، ونحن بالأردن يعني اللي بيحمينا إنه بدأنا إجراءات بكير وتعلمنا وكبرنا مع المرض. فلربما أرقامهم صحيحة، لربما، لست أدري، هاي يعني ولكن الإجراءات اللي اتبعوها مقنعة ومقلقة لأي واحد كان ينظر لها في هذاك الوقت. اللي ما يعني أي واحد مسؤول في الجسم الصحي أو حتى في الجسم السياسي ما تنبه إنه في خطر قادم، معناته أخطأ. نعم. طيب اليوم كل يعني أنت لو منظمة السلامة، طب لو بقيت رئيس سلطة الطيران المدني بعد حجز هالطيارات وكله على هالرابط، شو بدك تسوي؟ خسائر مرعبة. يعني ما هو دائما بدك تشوف البديل. صحيح انك بتخسر لما الطيارات قاعده الان، فيش حركه تنقل عالميه، نسبه الامراض في بعض الدول عاليه جدا. اتوقع انه الخساره هي على الكل، مش بس في على الأردن، قطاع، مش على قطاع الطيران، قطاع الطاقه. نشوف النفط شو صار فيه، قطاع السياحه نحن خسرنا بجوز مئات الملايين في الأردن. شو صار بإسبانيا اللي بتطلع 100 مليار بالسنة من السياحة، هاي راحت. باريس اللي بزورها 22 مليون في السنة هلا فاضي. شو الخسارة؟ كل الإنسانية خسرت. ويعني بدون شك إنه الخسران أكثر هو اللي أرهق نظامه الصحي أكثر وما دار باله من البداية. نحن الآن تعطلنا شهر ونص، أوكي، لكننا بنرجع وإحنا كنترولد، عارفين شو بدنا نعمل، دربنا، زدنا كفاءتنا. جزء اقتصادنا إن شاء الله يا رب إنه يتعافى بصورة أكثر من غيرنا، أكثر سرعة من غيرنا إن شاء الله. طيب اليوم كثير من الناس بتقول لك 211 اختراع او دواء ومش دواء، وبقولوا الدكتور سعد يا اخي يعني ما تفاعل مع هاي الادويه. وكنا بدنا نجيك فيديو كمان ترامب انضم للكورس وطلع دواء جديد يعني ما سمعت عن دواء ترامب. بقول لك غز حالك بديتول واطلع بالشمس خلص. حجت يعني بدون شك انه في ناس كثير بلشانه في الاعشاب وفي وهي تتوقع انه دواها يعني يزبط للكورونا. الحقيقه يعني بأسف انه علاجاتكم ما بتنفع. بتحب تشوف فيديو ترامب؟ شباب والله ورجونا فيديو ترامب. نشوف فيديو ترامب. على كبير احسن لك دكتور من هاي صغيره. طبعا. So I have a question that probably some of you are thinking of if you're totally into that world, which I find to be very interesting. So supposing we hit the body with a tremendous, whether it's ultraviolet or just very powerful light, and I think you said that hasn't been checked, but you're going to test it. And then I said, supposing you brought the light inside the body, which you can do either through the skin or in some other way. And I think you said you're going to test that too. Sounds interesting. If the right folks who could. Right, and then I see the disinfectant where it knocks it out in a minute, 1 minute. And is there a way we can do something like that by injection inside or almost a cleaning? Because you see it gets on the lungs and it does a tremendous number in the lungs. So it'd be interesting to check that. So that you're going to have to use medical doctors with. But it sounds interesting to me. So we'll see. But the whole concept of the light, the way it kills it in 1 minute, that's. يعني بدون شك هذا المرض اللي لازم نتكلم فيه لازم يكون طبيب متمرس في علم الوبائيات أو الالتهابات أو طبيب عناية حثيثة أو طبيب له دراية في هاي الأمور. يعني مع كل الاحترام يعني بجوز اللي حواليه حكوا له هيك، وهو يعني اليوم طلعت دراسة أو امبارح إنه الحرارة والرطوبة والشمس تقضي على الفيروس. هاي معلومة نحن بنعرفها إنه الأسطح المعرضة للشمس تقتل يعني الفيروسات والجراثيم، وهاي الدراسة أثبتتها. بس كان محيرنا امبارح، يعني كنا في اجتماع مجموعة من الأطباء اللي
إلنا علاقة في الموضوع. طب ليش في بعض دول الخليج اللي فيها حرارة وفيها الحقيقة كان التفسير انه معظم غرفهم وهذا فيها اير كونديشن اللي بتحافظ على البرودة، كان هذا نوع من التفسير الوحيد اللي قدرنا نفسر انتشار المرض في بعض الدول الخليجية بصورة أكثر بالرغم من وجود الرطوبة والحرارة. فلربما انه يعني التبريد المركزي بيحافظ على الفيروسز حي على الأسطح على الحي وبوضع أكثر، هذا جزء منه. ولربما وربما لا، كلها افتراضات، لسه ما في يعني ما في حقائق واضحة الشمس أبدا. والحرارة كويسة أو مش كويسة. هلا يعني بنعتقد وكنا نعتقد يعني وكنا نؤمن يعني بجوز انه لما يجي الصيف، لأنه هو نوع من بديش احكي نوع من الانفلونزا انما شبيه فيها، وكنا نؤمن ونتمنى انه لما يجي الصيف هيك شوي شوي يخف وفجأة نلاقيش ولا حالة في العالم. لكن اللي حيرنا هو وجوده الان في مناطق حارة يعني مثل دول الخليج وافريقيا ومصر. يعني طب الادوية اللي بنحكى عنها ان كان دواء البلاريا ان كان هاي الادوية، يعني هل في عندنا شباب تشتغل على تطويرها تحديثها ولا اكتفينا يعني بدون شك انه دواء الملاريا هو دواء بنسميه انفستيجيشنالز، هو دواء بحثي يعني لم تثبت 100% كفاءته. في عدة دراسات في العالم، منها إحدى الدراسات في الأردن، ونحن بنستخدمه. الأردن ينتج هذا العلاج ونحن بنستخدمه من بداية فترات العزل، ولا يعني تقييمه بده أشهر تشوف الفرق بين اللي أخذوه وما أخذوه، تشوف يعني الدراسة العلمية أو الطبية على علاج ما بتظهر هيك. نحن في إلنا كمان دواء بحثي كمان في اليابان، وننتظر يعني هو شبيه في العلاج اللي استخدم في الولايات المتحدة، لكن يعني هو أنتي فايرال يعني ضد الفيروسات. وفي إلنا الآن تواصل معهم عن طريق السفارة الأردنية لكي تدخل الأردن ضمن الدول اللي داخلة في البحث، وأرسلنا لهم يعني عندنا لجنة يعني بحثية تتفاوض معهم إنه نجيب العلاج ونطبقه ضمن شروط معينة، يعني يكون جزء من هذا البحث العلمي العالمي. بالنسبة للعلاج اللي طلع في الولايات المتحدة يعني لغاية الآن انعمل بس على أول مجموعة 53 مريض، المجموعة الثانية 124 مريض، وهي بنسميها مرحلة أولى من علاج، ثم الآن هم في المرحلة الثانية، ولربما ينتقلوا للمرحلة الثالثة بسرعة حتى يكون مثبت ويكون بين إيدينا بده أشهر ولربما يعني ألم نقلل من مجهود هالشباب الأردنيين تحديدا جامعة عمان اللي قالت لك عندي وعندي وعندي يا سيدي؟ ما قعدنا معهم يعني قعدتوا تابعتوا؟ يا سيدي هم ما اخترعوا علاج، هم اخترعوا طريقة أو أوجدوا طريقة للفحص، وهم طلبوا منا يعني انهم يجوا يفحصوا وسمحنا لهم ضمن شروط معينة. نعم. الآن فحصوا بدون ما نعرف ولا غير المسا طلعين اكتشاف عالمي، يعني فحصوا 20 مريض أو نحن بنعمل 3000 في اليوم، 2000 3000. إذا فحصوا 20 عينة يعني لا تستطيع القياس عليها. المفروض لما طلعوا بالنتائج اجوا علينا قالوا هاي النتائج. الآن الأردن دولة قانون ومؤسسات، وفي المسؤول عن هذا الشيء حتى يوافق عليه هي المؤسسة العامة للغذاء والدواء. بدها تفحص مكونات، بدها تشوف هل هذا قابل للتطوير، قابل للدراسة، للبدء، فيش فيه خطر، يعني في بروسيسز معينة يعني. نحن ساعدناهم بأن قلنا لهم تفضلوا فهي مختبراتنا تفضلوا اشتغلوا بمختبراتنا تعالوا. بعدين راحوا وشفنا أخبار، طلعوا على التلفزيون وعلى الأخبار يعني. أما الدواء ما حدا جاب لك لا دواء ولا لقاح حتى هذه اللحظة؟ لا، جابوا لنا العلاجات هاي تبعتهم الشعبية. الأعشاب بس. أما علاج تيجي تحكي مبني على أسس علمية، حتى لو جابوا بدك صحيح بدك وقت، بدك بروسيسز طويلة الأمد حتى يدخل ويوافق عليه عالميا ويوافق عليه. مش أنا اللي بوافق على علاج، في لجان وفي مؤسسات. لما يعني أنا الفاينل سيجنتشر، أنا التوقيع الأخير
بعد ما اطمن انه كل شيء انعمل من لجان في الغذاء والدواء وفي الجامعات يعني اللجنه الدوائيه العليا تقر هذا العلاج. وقتها بيجي دوري انا اتوقع انه هذا صحيح او ترفضه. انا دوري. وان صار لك فتره عاقل مالك. انا عم بفكر الديتول شغال ولا مش شغال، الله يستر. لانه انا قبل ما اجي سمعت ترامب الديتول يعني بعقم بالمره. بتعقم بالمره. الله يستر. التعقيم بزبطش. الله يستر. طيب بدنا نطلع على فاصل شباب عشان معين يعني يدخل بقصته، بعدين نكمل بالجانب الشخصي. كان مكان في قديم الزمان كان في بلد اسمها أردينيا. في عصر من العصور اجى على هالبلد مرض شديد بيقتل العباد. أردينيا فرضت قوانين على الشعب، وكانت القوانين عبارة عن تباعد اجتماعي وحظر تجول حفاظا على أرواح الشعب. وممنوع تطلع للشارع بعد الساعة 6، لأنه الأسطورة بتحكي إذا بتطلع تتحول، يعني زي الفامباير خلينا نحكي. ومن العادات الجديدة اللي اكتسبت بأردينيا شروط للزواج، هي إنه يكون العريس والعروس سجلين بالضمان الاجتماعي، هذا شيء أكيد. ثاني شيء يكون الزواج أونلاين، والمقدم يندفع عن طريق المحافظة الإلكترونية. وبهاي البلاد كان في مواطن اسمه صبح، وكان صبح بطريقه للزواج، بس صبح قرر هو والعروس اللي هي أصلا سائحة كندية تعرف عليها مع 29 وحدة سلمت عليهم، قرر يكسر قوانين الزواج ويعمل عرس مطنطن ويعزم عليه كل الأصحاب والأحباب. صبح جهز حاله وبيته وطلب العفش تبعه من إيطاليا، وجاب له إياهم صاحبه سائق الشاحنة أبو الحاير. ونسيت أحكي لكم صحيح إنه جار صبح سامر ما حضر عرسه، مش عشان ما بده يحضر، لا، لأنه كان مريض وأخذوه على المستشفى، بس حضرته نط من الشباك، خاف وقرف من ريحة الأدوية. شو بدكم طولة السيرة؟ عروسة صبح كانت جاية من كندا، وقفوها بالمطار وما خلوها تدخل. فكانت في وحدة جنبها حكت لها الموضوع، قلت لها ما عليكي ما عليكي، هذا بخلي بابا يتدخل. وبعد ما تدخل بابا أخذوا عروسة صبح وإجا صبح على البحر الميت، وعملوا لهم شهر عسل في فندق من فنادق البحر الميت، ماكلين شاربين نايمين على حساب أردينيا. ومش بس هيك، أردينيا أهدتهم أحلى هدية، وكان نفسي أنا وكل الشعب اللي بأردينيا يعرفوا شو هي الهدية. وقبل ما يرجعوا على بيوتهم وقعوا العرسان على شرط وعهد، وكان محرم عليهم انهم يكسروه. خلصوا شهر العسل ورجعوا على بيوتهم، واستقبلوهم احبابهم وجيرانهم بالاحضان والبوس والاحتفال، وكسروا الشرط. ويا حزبكم شو صار؟ بكل بساطة العريس طار. وين طار؟ على بلاد الشطار. ارجعوا لأصل كلمة شطار بتعرفوا وين راح. الله يسترنا يا جماعة، الله يسترنا ما يطلع لنا كمان واحد زي صبح ويعمل عرس ويجيبنا ويجيبكم ونرجع نعيد العداد من الصفر. فمشان الله اقعدوا بالبيت. شكرا معين. يعني احنا اذا بنعمل لك كمان عرس الدكتور سعد بزعل. دكتور سعد، في عندنا هيك فقرة لطيفة اسمها ماذا يعني لك. كثير من الناس ما بتعرف انه، واحنا تفاجأنا واحنا بنحضر للبرنامج انه الدكتور سعد يعني في عازف كمان قبل العملية وخلال العملية. يعني اجواء طقوسك للدخول للعملية اجواء فنية مش اجواء يعني بالاضافة للجو الطبي. فشو قصة جون سيبيليوس عازف الكمان الفنلندي مع الدكتور سعد جابر؟ يعني من وين جبتها هاي؟ يلزمنا. شوف علي، انت عارف ليش بسموها غرفة العمليات في اللغة الإنجليزية؟ معناها ثياتر. وإذا دورت على ثياتر شو معناها؟ معناها مسرح. ولما سموها ثياتر الإنجليز قبل 150 سنة أو أكثر، اكتشفوا إنه الشخصية الحقيقية للإنسان تظهر، هاي بده يبعثوا لك يا الشباب تظهر داخل غرفة العمليات. هلا في ناس بتصيح وبتنرفز وبتخبط، في ناس هادية ما بتحكي بس بكون
وفي ناس بتكون مرة تمزح، مرة تنكت، مرة تحكي، شخصيات مختلفة. خلينا نسمعك عشان تنبسط. يلا سمعوا دكتور سعد. العملية يعني بتسمع هاي الموسيقى ولا جوا العملية؟ احيانا جوا العملية، قبل العملية ما بسمع شيء، لما بدخل عادة يا بسمع بعض هاي المقاطع، بس على الاغلب بسمع ام كلثوم او بغني انا لأم كلثوم. بالعملية؟ وبالعملية صوتك يعني حلو؟ لا صوتي مش حلو بس هم مضطرين يسمعوا التمريض والمساعدين لانه انا الجراح الرئيسي، بس بيعطيني. شوف علي، لما واحنا صغار لما نتدرب جراحة كانوا يخبطونا كوع الكبار اللي دربونا، كانوا عصبيين كثير. نعم. يعني العملية 4 ساعات من العذاب والسترس. فلما اجى دوري انا اصير انا الجراح، قلت ليش اللي تعذبته انا عاد ولا لا؟ فكنت انا احن على اللي معي، وكانوا اشوف عطائهم اكثر، يعني عطائهم كويس ويوقفوا معي كويس. ف يعني الجو اللي بيريح اللي معك، لكن يعرف انه بيشتغل. يعني ما كنت اخليه اتابعه، لكن بنفس الوقت يحس حاله انه مرتاح. طيب شو اكثر اغنية بتدندنها بعمليتك؟ غدا القاك. غدا القاك. طب في مشكلة تدندن لنا اليوم غدا؟ لا لازم تكون غرفة عمليات هون. لا يعني هلا بنمدد معين مسعود واجرحوا. لا طيب ايضا بدي في كمان شغله ثانيه عشان ما تقولنا من وين جبته، وكنت بدي اخلي الشباب يحطوا مقطع من اشي وبعدين نتفرج عليه، بعدين نحكي عنه. يكفي خلينا نشوف. تفضل. كلك مفاجآت يا سيدي. اندلعت الحرب العالمية الثالثة عام 2008. استخدمت فيها الشعوب المتحاربة أسلحة مغناطيسية تفوق في خطورتها الأسلحة التقليدية، ونتيجة لذلك حل الدمار في البر والبحر، فانقلبت محاور الكرة الأرضية، وباتت الكرة الأرضية. شو قصتك مع هذا المسلسل؟ هذا مسلسل اسمه عدنان ولينا. نعم. لا هم الأطفال عندي، يعني ابني الكبير كان يحضر المسلسل، كان على وقته. ابني الكبير الله يخلي أولادك اسمه سلطان. فلما بعد 6 سنين اجتنا البنت اللي بعده، يعني نعم. اللي على راسه زي ما بنسمي، يجينا بدنا نسميها، فوقف قال والله ما بسميها غير لينا زي عدنان ولينا. فقلت له ولا الضالين امين، وقرينا الفاتحه. يعني اتسمت زي عدنان ولينا. نعم يعني هو كان انا كان يسجلوا لي اياه عشان احضره بالليل بالمناسبه. لا بس انا يعني حتى ما تستغرب يعني يعني بجوز اذا بحضر توم اند جيري مع الاولاد كنت انبسط. الحقيقه انه الحياه هي لحظات، اذا معك وقت انت، يعني انا ما بحب احضر اشي بكتم عن نفس او بعقدك، فيلم رعب او فيلم ليش انت ساعتين بدك تقضيهم؟ يعني شوف اشي
كوميدي، إشي بيريحك، إشي بيغير نفسيتك. دائما تطلع على الإشي الإيجابي، أنا رأيي إنه بيحسن عملك ونفسيتك أفضل. فكنت أتفرج توم أند جيري مع الأولاد وأنبسط، كنت أتفرج البينك بانثر وأنبسط. يعني مش لأنه ما كانت يعني بتغير نفسيتك ما نحو الإيجابي. تستشهد هيك أشياء. والله كنت أحيانا أقعد معهم أتفرج، بتعرف يعني لكان صح لي وقت قليل وهم صغار أشاركهم بهاي، فكنت أتفرج معهم عدنان ولينا يعني مع ابني الله يخليه. الله يخلينا. طيب ليه كثير بيحكوا إنه صوت الدكتور سعيد جابر كثير قريب لصوت المقدمة؟ مش أنا مش أنا لا في كثير بس يعني لربما انه تشابه الأصوات. بس يعني هذا المسلسل يعني كانوا يحبوه أولادي وأنا بحبه، ومشهور كان عدنان معروف. بيلعبوا كرة قدم وإشي هيك، كانوا كل بدك أولادي تنقذ البشرية وأنت يعني اليوم بالجاي جزء من إنقاذ البشرية. طيب ما رضيتش أنت، قلنا لك بدك تدندن ما دندنت، فشباب الصوت قالوا بدنا الدكتور سعيد جابر يقرأ لنا هاي الفقرة لأنه نبرة الصوت نفس نبرة الصوت. بدي أعطيك هاي الفقرة تقرأ. يلا سجلوا يا شباب الفقرة بصوت دكتور سعيد جابر. اندلعت الحرب العالمية الثالثة عام 2008. استخدمت فيها الشعوب المتحاربة أسلحة مغناطيسية تفوق في قدرتها الأسلحة التقليدية، ونتيجة لذلك بس هلا بنتبه انه يعني أسلحة مغناطيسية وانقلاب محاور الأرض اللي هي المغناطيسية. نعم. وهي تحدث بس يعني تؤثر كثير، يعني محور الأرض لأنه كثير من الفيروسات كنا نشوفها بالأفلام، صرنا نشوفها بالواقع. ما بتقف عند دكتور هاي القصص؟ لا بدون شك، لأنه العقل البشري دائما ينظر إلى الأمام ويخترع أشياء، والعقل البشري معقد. يعني أنا بنظر على أفلام جيمس بوند في الستينيات، ما كان يعتقد في هذاك الوقت بأنه تطور لا يمكن يصير. الآن ولد عمره 10 سنين بضحك عليه بيقول يعني أنه يحكي بوكي توكي ويحكي وطيارات سريعة وأسلحة أشعة، ويعني كل هاي الأمور الآن يعني عبارة عن ولا إشي. يعني بتحكي أنت قبل 60 سنة، فنحن الآن نتقدم بسرعة، وما تحلم به يعني الآن أنه مش ممكن يصير راح يصير، ويصير إشي لسه أكثر. نعم. طيب أيضا الصورة الثالثة يا شباب، هذا الباشا داود حنانية. نعم يا سيدي. يعني دائما عندما يأتي سيرة الباشا أنقذ حياتك، ثم صارت هيك الكيمياء غير بدون شك. يعني بكن له للباشا كل المحبة والاحترام. أولا والده أنسطاس من اللي درسوا والدي. نعم. والده شخصية عظيمة، يعني للي ما بيعرف كان والدي يحكي يعني وكان سفيرنا في لندن، وكان من المعلمين الكبار. والدكتور داود تعرف عليه رحمة والدي في لندن سنة 50 أو 51. لكن اللي صدف إنه أنقذ حياتي، واللي صدف كمان اللي ما حكيته إني كنت مزعله قبلها بأسبوع، بس هو ما عرف مين أنا. وفي العمليات لما كنت أتدرب وأنا مقيم جراحة، وهو كان يعني مدير خدمات وشخصية عالمية معروفة، كنت دائما مغطي على وجهي، ما عرفني نهائيا، وكنت خايف يعني يضربني على الكوع. بس هو خارج غرفة العمليات من ألطف الناس، ونحن الآن أصدقاء. يعني هو بضل معلمنا الكبير، وأنا بفتخر إنه أنا تلمذت على إيده جزء يعني، وعلى على إيد تلاميذه المباشرين. وبفتخر إنه أحيانا مرتين استقبلني في بيته. يعني هو يعني عصبي بغرفة العمليات؟ كان عصبي أحيانا في غرفة العمليات. أقول لك كنا نخاف والله، نرتعب منه والله، رعب والله رعب من الدكتور. الكبار والصغار كانوا يرتعبوا. الدكتور داود من كيف يعني الناس يعني بتسأل إنه تسمم أنت كنت ولا؟ أنا كنت التسمم بالفيليدول مادة وقتها. شربتها ولا؟ لا والله. كان عرس أخوي، فطلعت على معرش مشان أربط الشادر، كنت شاب وبقدر أطلع بسهولة، والعنب كان على الشاد على المعرش يعني، فأكلت حبتين عنب، وكان مرشوش قبلها بأسبوع. يعني ما كنت شقي وهيك يعني في منه كنت شوية شقي. بس يعني حبتين، وأنا بتذكر إنه رشيناه، بس فركتها
برجلي اعتبرت منظر حلو، كانت الشمس تلمع عليه والعنب هيك منظره كثير كان. هسه بسجلوها عليك انك انت بتقول لنا تباعد وغسلوا ومش باقي يعني يا سيدي يعني بتعرف انا فركتها كثير برجلي ونظفتها يعني، وقلت نعم، لانه بتوقع انه الفليدول لمده اسبوع بضلوا اكتف، بس انا كنا راشينه قبل باسبوعين، بس اعتقد انه ثبت لانه رشينا معه كبريت ثبته اكثر. فثبته اكثر. شو احساسك لما تطلع على الدكتور داوود حنانية كاستاذ ومعلم ثم شغلت الموقع؟ يعني بدون شك انه من الناس اللي دربونا، مدير الخدمات الطبيه، يعني بدون شك انه من الناس اللي دربونا وعلمونا وتعلمنا بعد النظر، تعلمنا منه جراحة القلب والشخصية العسكرية، يعني المعرفة مع الإدارة سلاحين قويين. دائما القائد الناجح لازم يكون عنده شغلتين: المعرفة العلمية بعمله تكون قوية، والقدرة الإدارية. وهاي يعني أحيانا مش دائما بيلتقوا الثنتين، لكن أنا بأكد أنه معظم مدراء الخدمات ومنهم يعني الدكتور داود، الدكتور يوسف، ويعني كان عندهم مقدرة علمية كبيرة ومقدرة إدارية فذة، يعني حتى يكون النجاح. لما استلمت هذا الموقع يعني مين استلهمت؟ يعني كل من سبقني، وبدون شك اني حكيت معهم كلهم شو الاشي اللي كنت انت تتمنى تعمله وما عملته. لكن لما استلمت انا كنت يعني جاهز وحاطط فيما لو. نعم. كنت جاهز لو تقاعدت اني اروح على السوق واشتغل، ولو استلمت شو بدي اعمل. ومن دي 1 بلشت اعمل، واعتقد انه يعني صحيح ما طولت مدير للخدمات، لكن كان في نقلة نوعا ما نوعية، وإن شاء الله إنهم بيكملوا. يعني دائما مدراء الخدمات يعني يختاروا ناس يعني عسكريا منضبطين وعلميا أقوياء، فيعني أنا متأكد يعني بتمنى لهم التوفيق، ومتأكد من قدرتهم على رفع مستوى الخدمات دائما. كوزير شو لوين بحلم الدكتور سعد جابر؟ لو شو بطمح الدكتور الوزير سعد جابر؟ يعني تعلمت اني ما اطمح لشيء، اني اعمل شغلي بس. فهمت علي؟ اركز على اللي بايدي واصفي ضميري فيه، واللي بيجيبه رب العالمين كويس. يعني انا من 2008 وانا متوقع اترمج اتقاعد بالشهر الجاي اللي بعده، لكن لن اترك عملي والاخلاص فيه لاخر يوم حسب قدرتي واجتهادي، وبنام ضميري مرتاح، لا انظر للامام ولا للخلف، بنظر للي انا فيه. كقائد استراتيجي بس لازم تطلع لقدام شوي في عملي. في عملي طبعا. يعني وزارة الصحة عم بخطط لها ل10 سنوات لقدام، لكن طبعا ما راح اظل وزير الصحة 10 سنوات، لكن بحاول حسب جهدي اني اخطط ل10 سنوات لقدام. شو الفيجن اللي انا شايفه لوزارة الصحة حتى تتحسن؟ طب مش مثلا الكوادر الطبية، الكوادر التمريضية، امبارح بقت الناس تحاول تعتدي عليها، اليوم في قيمة بدون يستحقوها حقيقة، للأمانة يستحقوها بقوة. ما بدنا نفكر كيف نحسنهم، ندربهم، نأهلهم، هيك تصير تقدم يعني سيدنا وعد العالم بخبراء بمساهمة. بدون شك. يعني خلينا نحكي كالتدريب لوزارة الصحة. نحن قلنا كل واحد بيجيب قبول من أي دولة أوروبية ياخذ راتبه وحوافزه ومصارفه ويطلع يتدرب ويرجع. السنة 3 أضعاف البعثات، يعني 3 أضعاف اللي راحت للخدمات الطبية وللجامعة الأردنية يدربوا أطبائنا وكوادر. وأرسلنا بعض الأطباء للخارج. بنفس الوقت عملنا محاضرات إلزامية وإجبارية للأطباء اللي بتدربوا اللي عندنا، وجبنا أطباء بعقود اللي بده من يرغب إنه يجي بدل ما يقعد في البيت يجي يتدرب عنا، ونحن كمان بندربه. وجبنا آخر اتفاق، لكن كان يعني في بداية جائحة كورونا. نعم. الجامعة الهاشمية راح تستلم تدريب
ومع أطبائنا في مستشفى الأمير حمزة في برنامج خاص قاسي يطلع علماء يعني فالتفكير في التدريب. ووظفنا بعض الأطباء فقط لغايات التدريب من كبار أطباء المملكة، بس تدريب، بس للتدريب والمحاضرات. نعم. طبيب، مدير خدمات، وزير، أيهما أقرب لقلب سعد جابر مع حفظ كريم ألقابك؟ والله كانت كلها صعبة. مين أقرب واحد لقلبك؟ يعني أكثر وحدة لقلبي وأنا طالب في الكلية العسكرية برا، لأنه كنا شباب وبنتحمل وهاي. كل مرحلة في الحياة لها حلاوتها ومرارتها يعني. بجوز يعني مدير خدمات كانت مرحلة جميلة، و يعني أنا فجأة صرت وزير، يعني ما كنت يعني خلال يومين لا أنا وزير. ما كنت متوقع؟ وما كنتش أعرف وين الوزارة. أول اللي بعرفش الباب إنه هل بيقولوا هذا تبع الأدوية اللي جاي، حيتان الأدوية وين، شو حيتان وما حيتان، يعني شو حشيش ما حشيش زي ما بيحكوا وين. بعديها بشهر النقابات ولعت، بعديها مش عارف مين يعني. وكان رمضان يعني والصيام صعب والانتقالية فكانت في أول شهرين ثلاثة كانوا صعبين علي كوزير، لكن مع مد جسور الثقة وبعض الإنجازات اللي عملناها للأطباء وللتمريض وبداية البناء وإعادة الثقة، يعني الكوادر الصحية تؤمن أنه وزارة الصحة المفروض يعني إن نكون أحسن ناس. نعم. وراح نعمل على هالحكي إن شاء الله. في فيديو بضل الناس يذكروك فيه، بنشف وبموت وصلنا ننتصر. يعني هذا اللي حكاه ترامب، إنه الحرارة والرطوبة بتقضي عليه. هذا القصد. هذا يعني أنت أول واحد حكى هذا الفيروس راح ينشف ويموت. نعم. وصلنا ننتصر. هذه الثقة من وين؟ وشو كيف بدك يعني تقول للأردنيين في آخر الحلقة، هل ما زلت عند موقفك بنشف وبموت وصلنا ننتصر؟ يعني في وضعنا الحالي نعم رح ينشف ويموت، لكن خوفي من اللي جايين من برا. يعني يعني أنا نصيحتي، أنا بعرف إنه الكثير من أهلنا وأبنائنا بتمنوا يرجعوا ويشوفوا أهلهم، حتى أيام صار يضحكوا يقولوا نعم. ما هو ظل يقول سننتصر لما وصل النصر. نعم. لحد ما وصلنا جبل النصر بدون شك. على فكرة عملنا حوالي 600 فحص للي ما لقينا حدا، بس عرفنا وين السبب وليش. لقينا نعم. اللي عاديهم ومعروف لدينا كمان. معروف يعني لدينا. فمنطقة النصر يعني أنا نصيحتي نعم. لكل أهلنا اللي في الغربة إنه حماية لأهلك هون لوطنك، يعني ما دام عندك بيتك وهذا انك تقعد، ما في ليالي رمضان ولا أراجيل ولا سهر ولا زيارات، كلياتنا محجور علينا في بيوتنا. حتى أنا وأولادي يعني بنقعد، وحتى بنتي لما قالت لي يابا بدي أرجع، قلت لها بتقعدي محلك، لأنه حتى لو بيطلع لك ترجعي والله كل مليون مصحف ما بيصدقوا الناس انها مش واصله. تضلك محلك. راح تضل محلها. راح تضل. صيامك صعب دكتور؟ ايه؟ بتعصب بالصيام؟ بتنرفز؟ لا. هادي بالصيام. لا. طيب اليوم يعني متفائل انه من هون لاخر رمضان في امل يصير؟ شوف علي، يعني حتى احكي لك طريقة التفكير مش بس الي، للكل. نعم. الان في 3 سيناريوهات. هلا اما المرض شوي شوي بنتهي وبنرجع لحياتنا، او المرض بيظل بيناتنا لفترة طويلة زي ما بيحكوا أشهر. لكن إذا بده يضل بيناتنا بدنا زي ما نحن الآن متغيرين، سيطرة، عدم تجول بالليل. نعم. ميبي يعني بجوز الويك اند نتحمل، نرجع كلياتنا نشتغل، نغير عاداتنا. التباعد الاجتماعي هذا، او هو تباعد جسدي، الناس بيقولوا لي التباعد الاجتماعي هو الجفا، يعني نعم. الجفاء، لا، التباعد الجسدي عن بعض، والالتزام بمعايير النظافة. وهي كويس صارت تدخل علينا مفاهيم يعني ما كناش نفكر فيها صحيح. حتى الآن لحد يعني نحن أثبتنا للعالم أن دولة يعني منضبطة وشعبها ملتزم
وقائدنا يعني ملهم رأسه في جسده وفي في قيادة كل شيء واشتغلنا كويس يعني. ما لازم نضيع هذا المكسب، هذا الجهد ما لازم نضيعه، لازم نضلنا كسبانينه. نرجع نشتغل ضمن الشروط شوي شوي، ضمان او بدون ضمان، الكتروني او مش الكتروني، بس في النهايه نحن الكسبانين. حتى للي بسجل في الضمان، انا يعني ما بفهم كثير في الضمان، بس يعني من مفهومي إلها انه اذا واحد مسجل في الضمان وتعطل في بدل عطل، واذا واحد مسجل في الضمان ممكن يطلع يعني له تأمين صحي طويل، واذا واحد مسجل في الضمان وصابته عاهه لا سمح الله بندفع له ما يمد ايده. فهي مفهومها كويس. صح. فارجو انه الناس ما تطلع على طلب الدوله للضمان انه تعجيز، هي فرصه انه يحكوا لهم والله اللي كانوا في الضمان اخذوا رواتبهم وهم قاعدين واستفادوا، ومظله حمايه وامان، مظله حمايه أكثر. وانا يعني لاني اشتغلت بامريكا، يعني بجوز انت ما ذكرتها، اشتغلت سنه يعني التدريب، رحت دوره على امريكا بدون ضمان، بدون سوشيال سيكيورتي نمبر، انت صفر هناك، ما في يعني انت محمي هناك طول ما معك ضمان اجتماعي. وهي لازم نحن الله يحمينا جميعا. امين يا رب. انا ما ضل معي وقت، يعني انا اول شيء شكرا لك انك في اول يوم برمضان يعني كنت ضيفنا والحبيب، ويعني زي ما بيحبوا يضلوا يقولوا جورج كلوني الاردن ان شاء الله دائما. يعني هاي كبيره علي يعني احنا مش خايفين عليك من الترويحه، مش خايفين عليك من الصوره. شكرا دكتور سعد جابر وزير الصحه، امتعتنا وفخورين فيك، فخورين في ادائك، فخورين انه يعني سيدنا كل تعبه وكل جهده لما بكلف الحكومه ان تستطيع الحكومه ان تقوم بالواجبات اللي بكلف فيها سيدنا. الحمد لله سيدي، ويطول عمر سيدنا. الحمد لله رب العالمين. شكرا لك صديقي الحبيب معين، شكرا لك يعني زملائي في الكاميرا وفي المخرجين. اليوم كانت الحلقه الاولى مرهقه، شكرا جزيلا لكم وجمهور المشاهدين، شكرا لكم. القاكم على خير والخميس القادم، شكرا لكم.